محمد تفضل تفضل. بسم الله الرحمن الرحيم سبح اسم ربك الأعلى. هلا ما تفضل مختصر. الله الله. الذي خلق فسوى. ايوه كده. ايوه. والذي قدر فهدى. والذي أخرج المرعى. ايوه حلاوتك. والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله. الله يا سلام. سلم يا عيني يا عيني. وين مختصر؟ وين بدك تختصر؟ الله. نعم نعم. هلا نعم. إنه يعلم الجهر وما يخفى. أحسنت أحسنت. بارك الله فيك. ونيسرك لليسرى. أحسنت يا حبيبي أحسنت. جميل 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 ما شاء الله. جميل بافتخار. شو آفرین ما شاء الله. بقیه این بچه ها حافظن. به به. حفظ بپرسین ازشون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله